بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا تتم للفيديو السابق الخاص بلا سيكسيون سيونس مات، الدرس الذي يتعلق بلا بيومتري étude أو l'étude quantitative de la variation. Alors في الفيديو السابق كنا تكلمنا bien. في الفيديو السابق كنا تكلمنا على شنو هي ان كاركتير ا فارياسيون كونتينيو، وتكلمنا شنو هي ان فارياسيون ا كاركتير ديسكونتينيو، وشنا كيفاش نديرو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لي فالور ديال هاد الكاركتير في لي دو كا. داكوغ، لي فالور ديال هاد لي كاركتير في لا فارياسيون كونتينيو وفي لا فارياسيون ديسكونتينيو كنسميوهم دي فاريابل. داكوغ، هادشي شفناه في الحصه السابقه، ما رجعوا للفيديو اللي قبل هذا باش تعرفوا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا انطلاقا من لي فالور ديال لا فاريابل اولا ديال لو كاركتير ايتوديي، انطلاقا من لي فالور ديالو غادي نشوفوا بعض لي فورميل ماتيماتيك اللي غيعطوني فكره على لا ديستريبيسيون دو فريكونس ديال داك لو كاركتير في ان بوبولاسيون. بشويه يعني غادي نشوفوا بمرحله هاد لي فورميل. اذا غير بغيت ناكد على واحد المساله الله يرضي عليكم. في الوطني منين يقول لكم واش داك لو كاركتير ا فارياسيون كونتينيو ولا ديسكونتينيو، باش كنجاوبوا مثلا هنا هما لي فالور ديال لو كاركتير étudié. d'accord, les valeurs de caractère étudié، وهادو الفريكونس لو نومبر دانديفيدي اللي عنده هاد لي فالور، هادو كنسميوهم اف اي وهادو كنسميوهم اكس اي. لاحظوا هاد اكس اي لي فالور ولا كنسميو لي فاريابل هما لي فالور ديال لو كاركتير étudié سون دي نومبر اونتيي. داكوغ، هنا كنقولوا عندي اون فارياسيون ديسكونتيني. علاش؟ car elle prend des valeurs limitées exprimées par des données entières. هاكا تقولوا الجملة الله يرضي عليكم. غادي تقولوا بأن عندي une variation continue. Il s'agit d'une variation هنا il s'agit d'une variation discontinue. علاش؟ لحقاش les variables prennent des valeurs limitées exprimées par des nombres entiers. هاد الجملة تقولوها. في حالة العكس مثلا كنا في une variation continue ماشي discontinue. إذا كنا في une variation discontinue لاحظوا les valeurs de la variable اللي هو ديال لو كاركتير étudié ما عنديش دي نومبر اونتي، عندي دي كلاس، وهذا الشيء راه شرحته في الفيديو السابق. داكوغ، فبالتالي شنو الجواب ديالي غادي يكون؟ دونك لاحظوا هادو هما لي اكس اي وهادو لي فريكونس لي اف اي. انا كنشوف لي اكس اي عندي دي كلاس entre 2 et 3 entre 3 et 4. اش تنقول؟ il s'agit d'une variation continue. je dois justifier ma réponse. علاش؟ لحقاش لي فالور هاد لي فالور هادو peuvent prendre toutes les valeurs possibles dans un intervalle donné. ضروري تقولوا هاد الجملة هادي. ça veut dire بأن ديك اكس اي تقدر تاخد لا فالور entre 2 et 3 كاع لي فالور possibles. donc ce sont des nombres illimités. 2,1 2,13 2,133 2,900 2. d'accord، سالينا هادي. الان ندوزو للموضوع ديالنا ديال اليوم اللي هما كيفاش نتعاملوا مع هاد لي طابلو. عندي هنا لي اكس اي اللي هما لي فاريابل، وعندي هنا لي فريكونس هو لو نومبر دانديفيدو اللي عنده هاد لا فاريابل. كيفاش نتعامل مع هاد الطابلو ونستخرج منه دي فورميل ماتيماتيك اللي يعطوني فكره على لا ديستريبيسيون ديال هاد لي فالور في توت لا بوبولاسيون. نقول واش بوبولاسيون هوموجين، واش هيتروجين، واش عندي ان غراند ديسبيرسيون، واش عندي ان فابل ديسبيرسيون. هذا هو لوبجيكتيف. على بركة الله. بيان. باردون. فوالا. دونك لي فورمول ماتيماتيك اللي غنطرقوا ليهم بوغ ليتود باش ندرسوا هاد المعطيات اللي عندي في هاد الجدول، غنطبق قلنا لي فورمول ماتيماتيك. هاد لي فورمول ماتيماتيك جزأناهم لجوج. داكوغ، سوا هاد لي فورمول ماتيماتيك تنتكلموا دي بارامتر. داكوغ، سوا غنتكلم على لي بارامتر دو بوزيسيون، سوا على لي بارامتر دو ديسبيرسيون. نشوفوا الاولى لي بارامتر دو بوزيسيون. داكوغ، لي بارامتر دو بوزيسيون غادي نشوفوا فيهم جوج ديال المسألات. المسألة الأولى هي لو مود. تيقول لك عطيني لو مود. شنو هو لو مود؟
داكور. لو مود ديك الساعة يكون جوج الحوايج، يا إما عندي فارياسيون ديسكونتينيو ولا فارياسيون كونتينيو، غادي نشوفو كل حالة بحالة. إلا كانت عندي فارياسيون كونتينيو بحال هادي مثلا، variation continue, voilà. Les valeurs de la variable sont en nombre entier. Les variations, pardon, il y a des variations discontinues. عندي des nombres entiers في la variable. تنمشي la variable اللي عندها la plus grande fréquence. نشوف la plus grande fréquence هنا. هي عندي 23. Donc le mode هو 5. D'accord. إذا شحال عندي هنا من المود؟ عندي واحد. هما لي فالور غادي تيطلعوا شوية هبطوا. نشوفوا أحسن في la représentation graphique. هذه ديال هذا لو طابلو هذا. الفيديو السابق وريتكم كيفاش ديروا هاد لي ريبريزونطاسيون. لاحظوا لا ريبريزونطاسيون لو بوليغون دو فريكونس هو غادي تيطلع عندي ان سول مود. تنقول لا بوبيلاسيون الي هوموجين. لاحظوا معايا لو مود اذا تيعطيني فكره باش نقول لا بوبيلاسيون واش هوموجين ولا هيتيروجين. اذا شنو هو لو مود؟ هو هاد لا فريكون هو هاد لا فالور دو لا فاريابل ماشي لا فريكونس، لا فاريابل اللي عندها لا بلو غروند فريكونس في لا بوبيلاسيون. متفقين؟ هذا في لي فارياسيون ديسكونتيني. نشوفوا في لي فارياسيون كونتيني كيفاش نديتيرميني لو مود. فوالا هذا ليكزامبل ديالنا. هما لي فاريابل سون ريبريزونتي ان كلاس وهادو لي فريكونس d'individus d'accord relatives à chaque classe. كذلك نفس الشيء غناخذ لا فالور دو لا فاريابل اللي عندها لا بلو غروند فريكونس. لاحظوا هنا عندي اون بلو غروند فريكونس هي 177. شنو هي لا فالور ديال لو مود؟ عندي هنا ان كلاس اونتر 3 و 4. واش 3,1 واش 3, ما عرفتش. اذا شنو خصني ندير؟ لو مود هنايا الا كانت اون فارياسيون كونتيني هي لا موين دو لا كلاس. شنو هي لا موين دو لا كلاس؟ شنو عندي هنا؟ لا فاريابل برون لي فالور اونتر 3 و 4. اذا شنو هو؟ دونك كناخذ ندير باردون غندير 4 بلس 3 ديفيزي بار 2. هذيك هي هو لو مود. سي لا موين دو لا كلاس اللي عندها لا فريكونس لا بلوز إليفي. دونك هي 3,5. متفقين معايا؟ ولاحظوا هنا هما لي فالور طلعوا حتى ل 177 شي هبطوا حتى ل 19. دونك ها هو عندي ان مود. احنا غادي عاوتاني نبداو كيطلعوا. ها هي 66 132 وهبطات ل 112 114. اذا 132 تا هو ستان مود. منين لي فالور تيطلعوا وتيهبطوا هذا ستان مود. الا طلعوا عاوتاني وهبطوا دونك عندي ان دوزيام مود. وهذا الشيء غيبان في الديستراسيون غرافيك. لاحظوا في هذه الحالة اللي عندنا فارياسيون كونتيني فوالا إلا درنا البوليغون دو فريكونس عندي ان بروميير مود و ان دوزيام مود. دونك هاد لا بوبيلاسيون شنو عندها؟ هادي بيمودال عندها جوج لي مود. يقدر يكونوا ثلاثة د لي مود. هنا كنقول لا بوبيلاسيون الي هيتيروجين. اذا لو مود تيخولي نعرف واش لا بوبيلاسيون هوموجين او لا هيتيروجين. اذا الان شفنا كومون ديتيرميني لو مود الا كان عندي ان طابلو ديال لا فارياسيون كونتيني وشفنا كيفاش نديتيرمينيو لو مود الا كان عندنا ان طابلو ديال ان فارياسيون كونتيني. داكور. دونك سالينا مع لو مود. لو مود هو ما كافيش باش يعطيني فكره على لا بوبيلاسيون كامله لي فريكونس كامله. علاش؟ هو تعطيك لو مود فكره غير على لا فاريابل اللي عندها لا بلي اوت فريكونس. فانا بغيت ناخذ فكره على توت لا بوبيلاسيون من الاحسن نخدم بلا موين. لهذا هما من بعد لو مود خدموا بلا موين اريتميتيك. داكور. اذا سالينا هذه ديال لو مود. الا كان اوني مودال سي هوموجين، الا كان بي مودال سي بوبيلاسيون هيتيروجين. نشوفوا لا موين اريتميتيك اللي غتعطيني فكره على لا موين دي فريكونس. داكور. ضروري شوف الله يرضي عليكم راه الا ضبطوا لو كالكول ديال هاد لا موين هادي كاع لي فورميل ماتيماتيك اللي جايين مرتبطين بهاد لا موين كلهم. الا خرجتو غادي تخرجوا داكشي الاخر كله بسهوله. فالله يرضي عليكم ردوا البال. دونك شنو هي لا موين اريتميتيك؟ سي لا فالور موين دو لا فاريابل. مثال نعطيكم مثلا هنا لا فاريابل بس هذا ستان اكزومبل. لا فاريابل عندي فيها واحد الليمون صندوق د الليمون. عندي فيه ليمون فيه 7 سنتيمتر والليمون فيه 8 سنتيمتر والليمون فيه 9 سنتيمتر. الا جمعت لا موين ديالو 7 بلس 8 بلس 9 ديفيزي بار 3 دونك سي 8 سنتيمتر. هادي سي الموين. داكور. نشوفوا عندي صندوق اخر عاوتاني فيه الليمون اللي فيه 4 سنتيمتر 5 سنتيمتر في الديامتر اكس في هاد ليفر كامل. الا جمعت لا موين ديال هادو 4 بلس 5 ديفيزي بار لونسومبل غيعطيني لا موين هي 8 سنتيمتر. داكور. هادي لا موين. دونك لا موين غنحسبها بهاد الطريقه هادي الله يرضي عليكم. كنرمز لها باكس بار كتساوي لا سوم ديال اف اي فوا اكس اي سور
N شناهي N هو le nombre total de la population نشرحوها. D'accord. Donc x bar اللي هي la moyenne arithmétique شناهي هي la somme ديال fi fois xi. شنو هي fi fois xi؟ هذه هي fi وهذه xi. Donc c'est la somme de fi fois xi. Donc c'est 2 fois 1 plus 8 fois 2 plus 12 fois 3 plus etc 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 حتى plus 1 fois 9 sur لأن قلنا هادشي sur le nombre total de la population. نجمع هاد le nombre total هذا ديال la population. داكوغ. إذا هاكا تنخرج لا مويان اريتميتيك. ولكن في هذه الحالة درسنا في لا فارياسيون ديسكونتيني اللي اكس اي عندها دي فالور اونتي. نمشيو نشوفو الحالة الأخرى. إلا كانت عندي هاكا ديسكونتيني دابا شنو هي لا مويان اريتميتيك؟ كذلك شنو غندير؟ اف اي فوا اكس اي بلس اف اي فوا اكس اي بلس اف اي فوا اكس اي بلس اكسيتيرا كذلك بلس اف اي فوا اكس اي. داكوغ. ديفيزي بار ان شنو بلجيت هي لو توتال ديال لو نومبر ديال لي زانديفيدو هنايا. داكوغ. ولكن تقولي هنا اكس اي راه عندي ان كلاس. دونك شنو غندير 66 فوا عندي ان كلاس ديال ديال اونتر 2 و 3. اكس اي كنعطيها لا فالور موين دو لا كلاس. دونك غندير مثلا هنا 66 فوا 2,5 هنا 177 فوا 3,5 بلس 19 فوا 4,5 اكسيتيرا. كناخد لا موين دو لا كلاس هي اكس. صافي. الان عرفت كيفاش نخرج لا موين اريتميتيك. مهمه بزاف هاد لا موين اريتميتيك غتعاوني كاع باش نكالكولي لي زوطر فورميل ماتيماتيك اللي غادي يعاونوني. داكوغ. ولكن المشكل اللي كيوقع هنايا ملي كنخرج لا موين انا هذا مثلا كيما قلت لكم هذا الصندوق شحال خرج لا موين ديالو 8 سنتيمتر. هاد الصندوق 8 سنتيمتر. دونك لا موين ديال الصندوق ما كتعطينيش فكره على كاع لي طاي اللي عندي لداخل وسط الصندوق. الا قلت لك واحد الصندوق لا موين ديالو هي الليمون ديال 8 سنتيمتر ها تلاحظوا اذا فيه الليمون ديال 7 وفيه الليمون ديال 9. ونجيب لك صندوق اخر نقول لك لا موين ديالو هي 8 سنتيمتر ولكن شنو فيه الليمون ديال 4 و5 و6 و7. اذا لا موين ما كتعطينيش فكره على لا ديسبيرسيون ديال لا موين. خرجت لي 8 هي نرمزوا لها حنا هنايا اكس بار وهذه لا موين هي اكس بار. لا موين ما كتعطينيش فكره على لا ديسبيرسيون دي زوتر فالور. واش لي فالور اللي حداها بحال دابا هادي لي فالور اللي حداها مجموعين اولا لي فالور اللي معاها ديسبيرسي. داكوغ. اذا لا موين ما كافياش. لهذا خصني ندوز لي فالور دو ديسبيرسيون اللي غيعطوني فكره على لا ديسبيرسيون دي فالور اوتور دو لا موين. اسكو لي فالور سون موان ديسبيرسي ولا ترو ديسبيرسي. متفقين؟ اذا غادي ندوزو الان لي زوتر بارامتر كما قلنا اللي سميناهم لي بارامتر دو ديسبيرسيون. شنو لي بارامتر الان دو بوزيسيون؟ هما هاد الجوج هادو. والآن غندوزو لي بارامتر دو ديسبيرسيون على بركة الله. وساهلين تا هما ماشي فيهم شي حاجة صعيبة. بسم الله.